المرة هذه متابعه تحداتني باش ندير لها تشيز كيك بالرمان، ما على بالهاش بلي درتو في 2020 كي كانت كورونا مدايره فينا حاله. بصح قلت نقبل التحدي ونعاودوا les abonnés تاعي parce que رانا في وقت الرمان. اولا لاول طبقه اديت بسكوي نيتا، هذا الغني عن التعريف. الحاجة اللي تعجبني فيه يجي منكه بالقرفه ويقرمش روعه. ديت زوج كيسان بسكوي مرحي مع نص كاس زبدة ذايبه، حركتهم ودرتهم كطبقه اولى في ال moule نتاعي وخليته في الفريجيدار. الطبقة ال cheese راح ندي 250 غرام ماسكاربون مع la vanille، نطلعهم شوية ونزيد 230 غرام crème fraîche ونكمل نطلعها، ونزيد عليهم مغرف كبيرة من الجيلاتين اللي ذوبتها في شوية ما دافي، نزيدها ونحرك، ونزيد نص كاس chocolat blanc اللي كنت ذوبتها ونحرك ليه قبل ما تجمد الشوكولا، ومن بعد نزيد حفنة رمان ونفرغها في ال moule تاعي وندخلها للفريجيدار. واخر طبقه نحط 3 كيسان رمان مقشره مع عصره قارص وزوج مغارف كبار سكر ونحرك على النار حتى يطلق الماء تاعو كامل. بعدها نصفيه ونزيد عليه زوج مغارف صغار جيلاتين منفخين في شوية ما بارد ونفرغوا على cheese نتاعي. من الاحسن تخليو تشيز كيك شوية يبرد قبل ما تفرغوا طبقه الرمان، انا كنت شوية مزروبه. وبعد ليلة كاملة في الفريجيدار زينته بالرمان وشوفوا لي النتيجة. صدقوني هذه ابن وصفه تاع تشيز كيك رايحين تاكلوها في حياتكم، ما كان ni fraise ni chocolat، هذا بزاف بنين. خبي عندك la recette بلا ما نوصيك باش تلقايها كي تحتاجيها. وهذا ما كان.